صباحكم بالخير حباباتي، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس في هذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا كامل في صحة جيدة ان شاء الله يا رب العالمين، نتوما ووليداتكم وعوائلكم كامل. هنا يا خواتاتي اليوم جاني الفلفل راهو بزاف، غير هذا برك غسلته راح نديرو في البلاره هذه، ومازال نزيد الاخر. قلت ندير الساع هذا ومن بعد نزيد نكمل هذا، وقلت نشارك مع خواتاتي اليوم. هندير هذا، بسم الله، ندير الزيتون هذا. كما تعرفوا الفلفل راني غير نشوف معاه، جاني من البارح وانا نشوف نقيس معاه، اليوم حطيته نديرو ونشوف روحي شوية مانيش قادرة. وجدت خواتاتي البلاره ووجدت الماء، هاو ليكم هنا، هاو الماء وجدته، والماء من العين راني موش غير القرعة برك عمرتها. ووجدت الملح، الملح درك نزيد هذا وقليل. ها من الاحسن ديروها في تاع الدجاج، واللي ما عندهاش دير فيه الاخر، موالفه ندير في الاخرين و normal ما يصرى لهم والو. بسم الله، درك ندير الخل. بقاو معايا شوفوا معايا هنايا، يصلح لي لاباس يعني مليح، jamais فسد لي. هنايا ندير الخل، ها لكم واش درت ربع ساعة، ومن بعد راني نزيد نذوق ونشوف، نزيد ندير شوية ماء الساعة قبل ما ندير الملح، خاطر ما يعود البخار هذاك طالع يوجع شوية العبد في صدره، خاصة اللي ما يلاويش عنده الحساسية. كيما هاك، ونزيد الملح. هذا نديرو بلا ثوم، خاطر عندي اللي ما ياكلش الثوم. و هذا نديرو لنسيبي ما ياكلش الثوم، والاخر اللي بالثوم راح نديرو في داري. بسم الله، ندير لبنتي هي ماهيش قاعدة كيما هكا. ومن بعد كاين، من بعد راني كي نديرو نخلطو مليح ونشوف لازم الماء تاعو يعود مالح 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 كي تاع البحر. ذوقيه، ذوقوه خواتاتي المبتدئ، بنياتي المبتدئات، ذوقوه تلقاوه مالح كيما تاع البحر. هكاك تخلطو كيما هكا، تخلطو مليح الملح باه ما يبقالكمش في الكاع، باش كي تبداو تذوقو ما كان لاه يهرجكم، خاطر كي تفوت القرعة تتعمر ما تقدريش تفهمي. كيما هكا نبدا بسم الله. حط الفلفل تاعي من البلاره تاعي بجهة والفلفل بجهة. بعد ما غسلته نحي هادو باه ما يديروليش بزاف في البلاصة، ندير كيما هك برك ونبسم الله ونلوحو هنايا. ها كي نلقاهم كبار هكا والله ما مش كي يطول شوية راهي تكحال هذه، وانا ما نشتيهاش، نشتي نحيها كيما هك. بنياتي خواتاتي، وننصح بنياتي ديروا les gants، انا راني ما نخافش منه، خاطر كي نكمل نروح للعجين، ندير الزيت زيتون، ندير المهم ما نخافش منه. كيما هاك نحط هنايا برك هادو كيما هكا نكملوه كامل. ها دوكا وقت كيما راكم تشوفوا، دوكا وقت الفلفل الواحد يدير يوجد الحوايج تاع كيما الشتا نديرو، نوجدو دركا، نوجدو الفلفل، الزيتون، اللي تحبي ترقدي، العنب، ديري المربى تاع العنب، تاع الفواكه، وتاع هذو الحوايج هذو اللي نحيو الحاجة اللي بغات تكحال كيما هذو هكا. ها تشوفوا هذه القعموره كحلة بغات كحال تبغى تزرق، تنحيها وتعاد لي جوا قد قد كيما هكا. ها يعود باهي مليح. ها كي تلقايها جديدة ما كان لاه تنحيها. خاطر من بعد هنايا تفزد الفلفل. شفتوا على بالكم كي نعودو نخدمو في الفلفل في حاجة اللي ما يدينا ما نجموش نخدمو بهم حاجة اخرى، يعودوا عينينا ياكلوا، حاشاكم خشومنا ياكلوا. ها كيما هكا باه كي تحطي، كاينين اللي ياكلوه مع الماكلة، كي تجبديه بنتي المبتدئات تجبديه تحطيه مع الماكلة ما يجيكش باشا، ما يجيكش كحل منا وهذه اللي منا فاسدة. ها كيما هاك، هذا هاو مليح جديد. الفلفل وعاد يخلطوه، تشريه تلقاه مخلط. والله خواتاتي بنياتي حباباتي العزاز، درت البارح ال live. مرحبا بكم. دوكا جيت نديرو، ما عنديش الوقت وما ها كيما هكا. وتخلطي كي تشوفيه تعمرت تزيدي تخلطي، تذوقي وتشوفي. لازم يعود كي تاع البحر مالح، ما تقدريش تديه في فمك. ومن بعدك كان لقيتيه ناقص ولا لقيتيه ناقص الماء ولا ذاك، زيدي شوية ماء وشوية خل وشوية ملح، زيدي وحطيه. ما ديريش ملح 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 بزاف، خلاص فوق هذاك اللي قلت لك كيما تاع البحر وخلاص. ها هكا وترقدوا الفلفل. هاي معايا اللي عندها الفلفل تروح تبدا فيه، اللي ما عندهاش هاني فكرتها. ان شاء الله نكون ان شاء الله نكون هذا الفيديو فائدة على خواتاتي كامل وبنياتي وكامل اللي معايا. واشتركوا في الفيديو، اشتركوا في قناتي، مرحبا بكم. كيما هاك غادي نقصلها برك هنا فما تديش البلاصة بزاف. كيما هاك نستغلوا الفرصة تاع الفلفل مادام وقتو، من بعد في الشتاء يعود ما كانش ويعود غالي، يعود غالي فوق القان، خاصة كي يلحق رمضان. هما يلحق رمضان ولا يلحق عيد ولا حاجة، وهما يطلعوا كلش راهو الله يبارك، ما عندي ما نقول، ربي يقدر الخير وخلاص. كيما هكا خواتاتي العزاز بنياتي، نوض ندير لكم شوية النشاط. دير النشاط، قولوا لي تاع الفلفل، ما ديري لناش النشاط تاع الفلفل. سيقنا نظفنا درنا منا نديرو شوية حوايج اللي نخبيوها نلقاوها. رقدوا الفلفل، رقدوا الحوايج اللي ترقدوا كامل، نديرو المربى تاع العنب، تاع الخوخ، تاع الانجاص، نلقاوهم في الوقت اللي يعودوا ما كانش، يعودوا غاليين، خير ما تشري هذوك تاع المواد الحافظة هذيك. الجيل هذا عاد ما يلاويش الحوايج اللي فيهم المواد الحافظة واللي فيها حاشاكم حاجة انا هكا مش نظيفة. ولا كنت تشوفوا يا خواتاتي العزاز اللي ما شافتش والله لا يشوفكم فيهم، تشوفوا السبيطار لا يشوفكم في المرض، هما مساكن هما ابتلاهم رب العالمين، حبهم ربي، وهذه كل زكاة النفس. بصح سبيطارات معمرين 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 كيما هكا. هادو جاوني شوية ناقص الفلفل هذا. ومن بعد نلفو كيما هكا، وما زلت نزيد، راني ما زلت نزيد والله خواتاتي العزاز. غير البارح سيقت الدنيا، حاشاكم سيقت الدنيا وقفضت، جاوني ضياف، جاوني ضياف. يدي راني ما قدرتش نقيس بيها حتى حاجة، توجع فيا بزاف. بعد نزيد شوية ماء هكا، ومن بعد راني نذوق الخل والملح، كي نلقاهم ناقص نزيد. نخير الفلفل المليح، ما ديريش برك، شوفي اللي مليح وخشين شوية هكا ها وعاصي كيما نقولوا، يابس هكا باه ما يفسدلكمش هاك. راني ساعات نخلط الفلفل الاخر، ومرة مرة تطلوا عليه، ما تخليوهش طول، ما تطلوش عليه، مرة مرة تطلوا عليه وتلضوه شوية بحاجة، بمغرف تاع لوح ولا بحاجة باه ما يفسدلكمش. تذوقوا الماء تاعو، مش تشربوه، طوقوا شوية برك هكا على راس لسانك وشوفي كان عاد مالح كيما تاع البحر كيما قلت لك، او ما يفسدش، اللي خاصة اللي ما فيهش الثوم، اللي فيه الثوم ما يفسدش شوية، ما تخافيش عليه، بس اللي فيه ما فيش الثوم ما لازم تعسيه. هذا الفلفل العربي هذا بنين بنين، سواء في الطرشي تاعو ولا في الحميص، شتيه في الحميص هو بنين في الماكلة، مش كيما الاخر قرن غزال هذاك باهي بصح صامت. باهي بصح الماكلة تاعو تجي صامته. والله خواتاتي العزاز، بنياتي خاوتي وليداتي، غير ذهب لي كيما موالفه ندير ال live، ذهبت لي عندي بزاف، ما ركزتش في القناة، ما درتش بيها، ما قلبي ماهوش والحمد لله، والحمد لله على الشيء اللي عطانا الله، الحمد لله رانا بشوي بشوي، وهذا هو حب اللي قاسو رب العالمين، حبو راه من حبتو لينا. هذه زكاة النفس، اللي مريض زكاة النفس يقول الحمد لله، تفكرني ربي، واللي ما عندوش ربي يعطيه. وهذه كل بالك يعطينا ربي نعودو جاهلين، ما على باليش. كي واحد كيعطيه ربي بزاف المال والصحة وش كلش عنده، ويعود يجهل يجهل يجهل. الله لا يشوفنا في الجهل. واحد يقول الحمد لله واش عطاني ربي، نقول الحمد لله. نزيد نشوف هضره، شوف هضره بالك مليحة. خاطر ما هاي نزيد له شوية خل باه ما يفسدليش. يعني تقريبا هذه درت فيها نص قرعه، ها نص، والملح راني مازلت نزيد، هاكم تشوفوا. ها نزيد الماء، كنزيد من هذو الجوبات هذو. ان شاء الله يصلح. ايه نفكر خواتاتي اللي ما تفكرتش وبنياتي تشري الفلفل وديرو. حبيتكم ديروا بلاره من هذا العربي، هذا يقولوا له العربي، وديروا بلاره واحدة اخرى من الاخر. نحي هذا خاطر ما عجبونيش كحالو، بات برا خاطر البارح تعبانة ما قدرتش نديرو كيما هاك. نغطيه بالماء، لازم تغطيه بالماء كيما هاك. البيدونه راهي طاطا وغلبتني يدي وجعتني، نخبط في البيدونه تاع الماء، نديرلو شوية الملح هنا من الفوق، خاطر ما كي يفسد هذا الجوبك الفوقاني، هذا الجو يفسد القرعة كاملة. نجيب طرف تاع النيلو، سمحوا لي الفيديو راني درتو بالذمه طويل كيما هكا، اللي بغى يتفرج الفيديو الاخر يتفرجوا، اللي بغاش يتفرجوا يمشي الفيديو. استنوني نجبد النيلو ندير له على فمها باه ما يفسدش، باه ما يدخلش الهواء، ما تحلوش. هي خواتاتي العزاز، تهديلو كيما هكا ونقفلها. ها هي كيما هك وتخلطي كيما هك. ها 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 دوكا تقدري تشوفيه كي تخلط، كي تكمل نشوفو est-ce que مالح حامض ما ناقصو والو. كيما هكا تدخلي الفلفل مليح في الماء، الماء يدخل مليح في الفلفل. طبعا كاينين جواوات ما يتشقوش مليح، يبقى فيهم ما يدخلهمش الماء هكا. شوفي كيفاه يدير الماء، خاطر ما قاعد كل ما يحكم في بلاصتو. ها كيما هكا هكا ونحلها نشوف. ها ناقص الماء، دوكا نذوق الماء تاعو الساعة. مش ملح بزاف، نزيدو شوية ملح نخاف يفسد. زدتلو شوية خل، خي شفتوني قبل كيف عمرت القرعة، انا خلطت مليح وهو الماء دخل في الفلفل انقص. نزيد نخلط كيما هكا باه يدخلوا مليح الملح والماء والخل في وسط الفلفل كامل ما يفسدش كيما هكا. نزيد نذوق نشوف هكا راهو مليح. نزيد له شوية ماء، نخليها شوية كيما هكذا يطلع مليح الخل والملح هذاك ويتخلط مليح، ونرجعو كيما هكا. كيما هكا حباباتي العزاز. هذا دوك نلمو ونزيد نجيب الفلفل الاخر نزيد نديرو او برا عندي. دوك نزيد نديرو في هذه، نديرو لشتا في القرعة هذه تاع الماء تاع سعيدة، راه مليحة ما يفسد ما يصرى والو. من جد لجدودنا هما يديروا فيه هذا وما صرنا والو، لاباس علينا. واللي من الاحسن اللي ما تحب دير في القرعة هادو دير، وما عندهمش الجوان لازم تشري تاع الجوان، ولا ديري الا كان عندك كيما هذه برك ديري لها لشتا النيلو كيما هكا وما يصرى له والو. درنا فيها ما فزدوش. ونخليكم حباباتي العزاز ونتهلاو في الفلفل تاعكم. روحوا شريو الفلفل، راهو مليح وقت الفلفل، خاصة العربي هذا راهو بنين بنين في ماكلته، في الحميس تاعو، في كلش. وجربوه ورجعوا لي في التعليقات. هاي نخليكم على خير حباباتي العزاز، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. وان شاء الله نلقى تعليقاتكم الزينة، يزين ايامكم ان شاء الله وحوالكم، وبقاو على خير وفي الفيديو القادم ان شاء الله. وشكرا لكم، شكرا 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 على تعليقاتكم والمشاركة تاعكم معايا، ولا على راكم عاونتوني، وربي يحفظكم ان شاء الله ويحفظ ما عندكم. ومرحبا بكم، وحنا لبعضنا. وهذه هي، والسلام عليكم.